وأنا شادة ثنية دلوني على دار ميتا. يظل أمها توفيت، أمك توفيت، ربي يرحمها وينعمها، ربي يرحمها وينعمها. ما تصورهاش هي، صورني أنا. أمي تحب البرنامج، أمي رمضان كامل تتفرج كان على القفة، أمي تتفرج عليكم، راكدة في السبيطار قريت لها تلفزة، يا أما نقول لها نوضي تفضلي أنا جيت، يا ما برنامج القفة وجي نوضي فيكي، يا ما نوضي راهي تجيني في برنامج القفة ما كنت حبيه يا أما. يا أمي تحبك قرينا لها التلفزة ما تتفرج عليك، ما تتفرج كان عليك. وينعمها وقتاش وفيت هي؟ ايه مش توفيت، ربي يرحمها وينعمها. يا أمنية تتفرج. يعيشك ربي يبارك لك، يعيشك على رحمة ميمتك، شو اسمها ميمتك؟ ناجي، على رحمة ناجي ربي يرحمها وينعمها، يعيشك يبارك لك ربي يرحمها وينعمها، في الجنة إن شاء الله ربي يرحمها وينعمها. هذا اللي يستحق. يعيشك يا لله يعيشك. ويرحمونا كان على أمي، يرحمها وينعمها. ربي يرحمهم وينعمهم. على رحمة بابايا الغالي. ربي يرحمه وينعمهم. على رحمة أمي العزيزة. ربي يرحمهم وينعمهم، مخيبها الموت ومخيبه الفريق ومخيبها الدنيا ربي يقدر الخير. هيا ميمتهم اللي تحب القفة وربي يرحمها وينعمها، واللي كراولها spécialement تلفزة في السبيطار باش تشوف القفة، ربي يرحمها وينعمها، ربي يرحمها وينعمها. سلامة عسلامة عسلامة عسلامة. 44 سنة هي اللي كونتني وهي اللي أمي متعاونين كل واحد. علاش اللي صنع القفة صنعها فيها زوز عناجات باش يهزوها، المرأة من جيرة والراجل من جيرة. والحمد لله ونعم بالله، الحمد لله هذا قضاء ربي، وعملنا اللي يلزمنا نعملوه عملناه والحمد لله، لكن القدرة الإلهية تغلب الآدم. أمي نقول لها يا أما تتفرج علينا، يا ما هي جات، يا ما هي القفة جات، يا ما القفة جاتك لدارك. ربي يرحمها وينعمها. ونعتبر روحي مقصر من تلاه والحمد لله، يعني راضي بقضاء ربي، لكن الفراق صعيب. في السبيطار كرينا تتفرج عليك والله، كرينا ليلة من 3 ايام فيك شوية تتفرج عليك انت ترقد في السبيطار، وبعد قلت سكروها سكروها، تفرجت عليها. سبحان الله. انا حابة حنونه. ربي يرحمها، ربي يرحمها وينعمها. يعيشك ربي يرحمها وينعمها، ان شاء الله نرجع لكم في الفرح، ان شاء الله نرجع لكم في ساعة سعيدة ان شاء الله.